السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Une autre séance concernant la trigonométrie ou الحساب مثلثي. L'exercice 4. Calculer ou simplifier. إذا هنا كيطلبوا منا إما نحسبوا ولا نحاولوا نسهلوا ما أمكن هاد العبارات التالية. إذا غنبداو ب A. إذا A est égal à cos carré 20 plus cos carré 70 moins tangente 40 fois tangente 50 degrés. إذا هنا عندنا زوايا. إذا هنا عندنا زاوية 20 وهنا الزاوية 70. إذا هنا عندنا واحد العلاقة أن عندنا 20 زائد 70 نحاول نديرها لكم هنا 20 دغري زائد 70 دغري هي 90 دغري. بعد كتلقاو مجموع زاويتين 90 دغري عرفوهم أنهم دو زونغل كومبليمونتير، يعني زاويتين متتامتان. يعني السينيس ديال 20 راه هي الكوسينيس ديال 70، والكوسينيس ديال 70 ديال 20 هي السينيس ديال 70، والطونجون ديال 20 هي المقلوب ديال 70. إذا هنا غنحتفظو بالكوسينيس أو كاري ديال 20 منغيروش، ولكن هاد 70 هادي غنرجعوها 20، ولكن إلا رجعناها 20 كنغيرو هاد الكوسينيس. إلا كان عندنا كوسينيس كنرجعوه السينيس نديرو ليه أو كاري. إلا كانت سينيس نرجعوه كوسينيس. كانت طونجونت نرجعو واحد على طونجونت، يعني ان سير طونجونت. هادي حنا كملنا من ديال 20. إذا احتفظت بهادي ما غيرت حتى حاجة هنا ها هي، ولكن هنا غيرت 70 رجعت 20، ولكن بدلت الكوسينيس للسينيس. واخا مزيان. ندوزو للآخر. هنا عاوتاني عندنا 40 وهنا عندنا 50. إذا نمسح هادشي اللي هنا. إذا هنا عندنا 40 قلنا زائد 50، إذا 40 دغري زائد 50 دغري تا هي شحال كتساوي 90. إذا دو زونغل كومبليمونتير، يعني زاويتين متتامتان. يعني مثلا خدينا السينيس ديال هادي راه هي الكوسينيس ديال هادي، دابا السينيس ديال هادي هي الكوسينيس ديال هادي، والكوسينيس ديال هادي هي السينيس ديال هادي، والطونجون ديال هادي هي واحد على الطونجون ديال هادي. هادي خصكم تعرفوها، إذا هي اللي غنخدموها. إذا موان طونجونت موان دو طونجون ديال 40 هادي غنحتفظ بها، ديما كنحتفظو بوحدة. إذا هادي مغيرت فيها والو. إذا هنا فين غنغير فوا. إذا هنا هاد 50 غنرجعها 40، إذا غنرجعها 40، ولكن هاد طونجون ديال 50 لو بغينا نرجعو 40 اش قلنا كتولي المقلوب، يعني واحد على طونجونت ديال 40. إذا شتوها إلا كانت طونجونت ديال 50 ولات واحد على طونجونت ديال 40. إذا إتيكال. هنا غندوزو للعلاقة. هنا هادي بحال إكس. العلاقة اش كتقول لينا؟ نمسح هادي ونقولها لكم من الفوق. ديما نحاول ندير لكم إشارة الفوق. إذا كنعرفو أن الكوس كاري إكس زائد سينوس كاري إكس إتيكال 1. يعني هنا هاد إكس تقدر تكون أي عدد. هنا عندنا في هاد اللحظة عندنا هي 20، هنا 20 بجوجهم 20. إذا هادي هي إكس. إذا هادشي كلشي هو واحد موان دو فوا. هنا الطونجون ديال 40 مضروبة في واحد هي الطونجون ديال 40 مقسمة على الطونجون ديال 40. اش كتعني هادي؟ كتعني أننا نختازلو الطونجون ديال 40 كاينة في البسط وفي المقام، النيميراتور والدينوميناتور. كنضربو عليها اش تبقى؟ ناقص جوج في واحد، يعني ناقص دو فوا هي نخليو هنا واحد إتيكال. إذا 1 موان 2. Voilà, 1 moins 2 c'est moins 1. C'est le résultat pour la première question. Pour la deuxième question B, on a B est égal à cos x plus sin x tout au carré plus cos sin x moins sin x au carré.
إذا هنا غنخدمو لي زيدونتيتي غوماركابل. لي زونتيتي غوماركابل إلا بقيتو عاقلين عليها، عندنا دو زيدونتيتي غوماركابل. عندنا الأولى أ بليس بي أو كاري، هي أ أو كاري بليس دو زا بي بليس بي أو كاري، والآخرى غتكون غير الموا هنا كنقلبو هنا الموا بلا ما نطولوها. إذا هنا هذه هي أ، هذه هي أ وهذه هي بي. إذا كوس كاري إكس بليس، إذا هنا درنا هاد أ أو كاري، غنضربو دابا جوج في أ في بي، يعني دو فوا كوس إكس سينيس إكس بليس غندوزو سينيس أو كاري إكس، يعني بي أو كاري. إذا سالينا من هادي غنديرو تاني بليس، غندوزو لهادي نفس الشي، هنا كاين غير الموا. إذا هادي هي أ، غندير كوس إكس أو كاري، موا هنا غنديرو عوض، هنا غندير موا دو فوا الكوسينيس إكس فوا سينيس إكس، اللي بليس سينيس أو كاري إكس. فوالا بوغ لي دو، وندير هنا إتيغال. دابا غندير واحد اللون آخر. إذا هنا كوس كاري إكس بليس سينيس أو كاري إكس، كنعرفو أن المجموع ديالهم شحال، إتيغال أن. واش غتبقى لينا؟ غتبقى لينا هادي دو كوس إكس سينيس إكس بليس، عاوتاني عندنا هنا كوس كاري إكس بليس سينيس كاري إكس إتيغال أن. واش غتبقى عاوتاني؟ غتبقى موان دو كوس إكس سينيس إكس. كتلاحظوا أن دو كوس إكس سينيس إكس موان دو كوس إكس سين إكس، إذا بحال بحال، حيت هادي بحال هادي، وهنا عندنا دو موان دو هي زيرو، إذا هادي غتمشي. إذا اش غتبقى أن بليس أن هي دو. فوالا بوغ بي. Pour C, on a C est égal à 2 cos carré X plus 3 sinus au carré X moins 2. هنا كتلاحظوا هنا كاين جوج وهنا كاين 3. إذا هنا غندير واحد الطريقة، واحد الميثود، غندير 2 كوس كاري إكس. كاين بليزيوغ ميثود باش نخرجوا هاد التمرين، ولكن غندير لكم واحد لاستيس. إذا بليس هنا هاد 3 سينوس أو كاري إكس بحال غنفككها غتولي 2 سينوس أو كاري إكس بليس سينوس أو كاري إكس. بحال عندنا مثلا نزيد موان 2 هنا، هاد موان 2. دابا اش درت أنا هنايا؟ لاحظوا معايا. إذا هاد 3 سينوس أو كاري إكس بحال فككتها، بحال عندنا مثلا 3 أ، مثلا 3 زا درت ليها 2 زا بليس أ، بحال فككتها. علاش فككتها؟ باش نخدم بها الجوج. هنا عندنا دو غنحاولو نفاكتوريزي بجوج، يعني نعمل بجوج عامل. إذا إلا عملت بجوج اش غيبقى؟ كوس كاري إكس بليس سينوس أو كاري إكس، وهادي غتبقى بوحدها سينوس أو كاري إكس. هنا كاين واحد موان 2. مزيان. إذا هنا كتلاحظوا هادي شناهي؟ هي أن. حنا عارفين هاد القاعدة كوس كاري إكس بليس سينوس كاري إكس إيكال أن. إذا جوج في واحد هي جوج بليس سينوس أو كاري إكس موان 2. إذا هنا هاد 2 موان 2 غتمشي، إذا غتبقى لينا في التالي سينوس أو كاري إكس. إذا هادي هي الحل. كاين غير نوتخ ميثود، نحاول نوريها لكم.
نديروها هنا. عندنا هاد سينوس او كاري اكس ولا هادي مثلا هاد كوس كاري اكس، نحاولو نرجعوها سينوس او كاري اكس. كنعرفو ان كوس كاري اكس بليس سينوس او كاري اكس تيكال ياك. اذا هنا الكوس كاري اكس اش كيساوي لينا هاد السينوس غيمشي ليه، اذا غتولي موان سينوس او كاري اكس. اش غنجي ندير؟ غنجي عوض هاد الكوس كاري اكس اللي هنا غنعوضها باش موان سينوس او كاري اكس، غتولي دو عامل موان سينوس او كاري اكس. اذا هادي مبقاش خدامة. اش غتولي؟ جوج في واحد هي جوج، موان دو فوا سينوس او كاري اكس هي دو سينوس او كاري اكس، بليس 3 سينوس او كاري اكس، وعندنا موان دو. إذا دو موان دو مشات، هادي غتمشي، اش تبقى؟ موان دو سينوس او كاري اكس بليس 3 سينوس او كاري اكس، عندنا نفس المجهول. إذا موان دو بليس 3 هي واحد، إذا واحد سينوس او كاري اكس، إذا تخرج لنا هي سينوس او كاري اكس. بحال هادي راه بحال هادي، هي دو ميثود باش نخرجو هاد التمرين. بوغ لو دي قلنا سينوس اكس، هنا عندنا جوج جذور، هاد الجذر وهاد الجذر كتلاحظو شتي. هنا يمكن لينا نديرو جذر واحد، حيت عندنا هنايا الضرب، بعد كيكون الضرب يمكن لينا نجمعو هادوك الجذور بجوج في جذر واحد. إذا الجذر يعني راسين كارج موان كوس اكس فوا بليس كوس اكس، وهنا عاوتاني نفس الشيء، هنا عندنا ملتيبليكاسيون يمكن لينا نديرو سول راسين. نكملو. إذا سينوس اكس هنا عندنا بحال ليزونتيتي غوماركابل 3 أ موان بي فاكتور دو أ بليس بي. اش كنديرو لها؟ هي أ أو كاري موان بي أو كاري، يعني أو كاري هي موان كوس أو كاري إكس. إذا أو كاري هي وكوس أو كاري هي هادي. إذا ندوزو عاوتاني نفس الشيء هنا. هنا عاوتاني عندنا بليس سينوس إكس عامل موان سينوس إكس، يعني بليس بي عامل موان بي، يعني كنشدو أو كاري هي أو كاري هو واحد في واحد هي موان سينوس أو كاري. فوالا. إذا هادي سينوس إكس نديرو هنا الراسين. هنا خاصكم تعرفوا أن موان كوس كاري إكس راه هي سينوس أو كاري إكس. كنجبدوها من العلاقة ديال سينوس أو كاري إكس بليس كوس كاري إكس تيكال كنجبدوها من هنا. علاش؟ لأن سينوس أو كاري إكس هي واحد ناقص كوس كاري إكس هي هادي، وعاوتاني واحد ناقص سينوس أو كاري هي كوس كاري إكس. إذا هنا بليس كوس إكس راسين كاري. هنا موان سينوس أو كاري هي الكوس كاري. عقلوا على هاد القاعدتين بجوج. إذا إتيكال هنا سينوس إكس، هنا الراسين اش كيدير؟ راسين كاري مع لا بويسونس كنحيدوها. إذا اش تبقى؟ سينوس إكس في سينوس إكس، غتبقى لينا سينوس إكس. هنا عاوتاني الكوس إكس في هنا عاوتاني هاد الأس غيمشي مع الجذر، إذا غتبقى غير الكوس إكس تيكال.
إذا سينس إكس في سينس إكس هي سينس أو كاري إكس بليس كوس إكس في كوس إكس هي كوس كاري إكس. وهذه العلاقة راها معروفة هي فوالا بور cet exercice.